السلام عليكم، ونتمنى ان شاء الله تكونوا على خير. وغبورات طويلة هذه لدرجة بانني بديت كنسى اليوتيوب، تفكرني هو في راسو. نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير. اليوم جيتكم باول فيديو، ان شاء الله ما يكونش اخر فيديو. رفيسه واللي هي من اطباق اللي كيعجبوني بزاف، ومن هذه يد مرات خويا. نتمنى ان شاء الله تمتعوا معنا في هذا الفيديو، هو على الطبيعة ديالته. نتمنى ان شاء الله يعجبكم. شنو درتي هنا؟ خرقوم عرق. اييه. جوج دجاجات، سكينجبير، البزار، شوية تاع المساخن تاع الرفيسه، وربعه الفصوص تاع الثومه حكيتهم، وبصله شلتها ومليحه وخرقوم. علاش كديري البصله؟ كديري البصله حتى في العمارة؟ حتى في العمارة باش تجي بنينه. هادشي اللي والدينا كانوا كيديروا بحال هكا. انا ما عمرني ما درت البصله. لا، هادشي اللي واخدينه في الرفيسه بحك وتجي تا الكسكس. ولكن تبارك الله كتجي غزاله، تقطع على صبعان ديال اليدين، لا كتجي زوينة. وبالدجاج البلدي. الدجاج بلدي. وجاي من طوزانو. زيت العود. درتي زيت العود صافي؟ درت زيت العود وغنزيد شوية في الكوكوط، نزيد مشى الروينه. وهنايا سمينه. نبقى حنا درناها هاي زين. هو اللي كيكون المجهد من احسن ما ديريش منه بزاف باش ما يجيش مجهد. لا ما مجهدش، ريحته عاطيه. اي زين، لا ما كيضر ما والو. زيت لا زيت العادي. زيت العادية، زيت الرومية كما كنقول. نشعل البيضة. ايوا ونقليو شوية زيت العود ومليحه وشوية البزار وحبه الشاي. كتجي زوينة. كنديرها من الفوق. كتجي زوينة. صافي هي رفيسنا حنا. حنا كنديرو رفيس بلادنا، رفيس الشاويه هي هذيك. هي البصله ما كتقرديهاش ضواول الطول زعما؟ لا لا، هذه التقليه باش تخطر المرقه هذه. عاد اخرى كنشنفها باش نديرها مع العدس، ولا كنشحرها في المقله مع حب رشاد، نديرها كتسل الصهد. وما الصهد اللي عندنا حنا دابا. هنايا الفرينة والفينو. والفينو كيلو فورس، وزلافه بحال هذه فينو، يعني بحال النص ديالها. باش لا، باش يجي مسمن خفيف، باش ما يجيش ثقيل. عاد باقينا ما تعجنش. وهنا العدس، انا كنطيبوا العدس غير بوحدو. اللي بغى الحلبة راه كيديرها، واللي ما بغاش راه على حسابه هواية. بيني وبينكم الحال سخون، هذا من احسن بلا ما ديروها. وهنايا حيدنا الدجيجات ها هما. المهم مسكينه هذه ما مالها مهزوزة بايجه. هنايا درنا البصيله مع شو سميتو، كنسالي سميتو حب رشاد، وحب رشاد والعطريه كيجي زوينة. هنايا كما قلت هنايا زدنا بصيله بلاتي انيس دقيقة. في قصريه كنبغيش كيجيني بحال باقي. انا كنديرها. لا ديري، عودي ديري الطريقة وتفكريني. ها هاتي، ها حيت هذيك ما كتشربش، كتشرب هذيك التحتانيين. تبارك الله تمسمن جا زوين، يجي خفيف وزوين. شتي حيت ما دايرش قد القمح قد الفورس باش يجي خفيف. دابا ريحه الصهد. ايوا هانتوما يا المشاهدين، هانتوما يا المشاهدين. بارطاجيو بارطاجيو. نفسي عادي. عايش. مساء ياسمين. الله يعطيك الصحة بهيج. تاكل ان شاء الله. ما لا بنينة، ما كلت انتي ديما بنينة.